بغيت نخرج من الاسلام وخصني دليل قاطع وخايف نقودها مع الله الا كان بصح. OK، سيف الدين سال سؤالا. واش سمعتوا السؤال ديال سيف الدين؟ شحال خايبة تكون كافر وسميتك سيف الدين. قال بانه بغيت نخرج من الاسلام وخاصني دليل قاطع وخايف نقودها مع الله الا كان بصح. وحنا دابا مع شياطن وانا شيطان وتتخلصني الماسونيه، فخاصني نحاول نقنعو انه يبقى مرتاح ويخرج من الاسلام وما غيطرى ليه والو. شتي شحال مزيانه. اش غنقول لك اخويا ومنين غنبدا معاك؟ المشكلة ديال الدين الصلعومي او يعني انت تتقلب على الراحة، باغي تكون مرتاح، انت ما تتقلبش على يعني déjà بحثتي اكيد، déjà درتي بزاف ديال الحوايج، sinon ما كنتيش غادي تطرح هذا السؤال هذا. يعني الواحد اللي طرح هذا السؤال هذا راه déjà بحث، ولكن تيبقى لك داك شوية الخوف، لان الخوف هو اللي تيخلي الملايين ديال الناس في الخرافة، هو الخوف، لانك تتخاف من المجهول. تيبقى عندك داك النسبة ديال الخوف ديال حكا راه، وإلا كانت غير 1% ديال la chance ديال ان هاد الشيء اللي تيخرفوا علينا به الاديان راه صحيح. ناري عندك من هنا. oui تيبقى داك شوية ديال الاحتمال اللي تيخليك تبقى في الخرافة. انا غادي نقول لك شنو ما بعد الخرافة باش ترتاح بعدا بان شنو غادي يطرى ما بعد الخرافة، عاد من بعد نحاول انني نشوف معاك يعني شنو الحاجات اللي ربما غادي، حيت كل انسان مسائل نسبيه، كاين انسان اللي تتاثر عليه حوايج وكاين الانسان اللي ما تتاثرش عليه، يعني كل واحد c'est différent، حنا كلنا différents. داكشي اللي غيأثر عليا انا ماشي بالضرورة يأثر عليك انت، داكشي اللي يريحني انا ماشي بالضرورة يريحك انت. اذا هي مسالة شوية يعني كون كنتي نتايا مثلا صاحبي وتنتلاقاو وتنهضروا ديما، غادي نلقى ربما شي مرة الوتر الحساس عندك، ماشي الحساس زعما انك تتلبس الزرق، فهمتي؟ غنلقى الوتر الحساس، غنلقاو داك ماشي نقطة الضعف، غير المسالة اللي غتاثر فيك اكثر واللي ربما تريحك، ماشي تريحك. OK، فنرجعوا à nos moutons، نرجعوا للموضوع ديالنا. بشهادة كاع الناس اللي خرجوا من الخرافة كما بغى يكون النوع ديالهم، هو انك une fois تدير داك الخطوة ديال انك تترك الخرافة وراء ظهرك، انك تتبدا تضحك على راسك كيفاش كنتي تتامن بداك الخشلاع. هذه معروفة، تتخرج تتحل عينك تتقول what the fuck، كيفاش انا كنت نامن بهذا الشيء هذا، كيفاش انا عشت سنين وسنين تنامن بهذا الخريف هذا. بحال اللي كشفنا عنك غطاءك. تتعرف الله سبحانه وتعالى من تيقول في سورة قاف فكشفنا عنك غطاءك، بحال هكاك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. تتولي تتشوف مزيان، صافي كلشي تيتكشف، داك الغشاوه وداك الغطاء تيبان، تتقول fuck انا كنت نامن بهذا الخريف هذا، وعلاش ما خرجتش شحال هادي من الخرافة؟ فانا دابا تنقول لك هاد الهضرة هادي غير باش ترتاح، راه ما غاديش يوقع لك شي مشكل كبير من غادي تخرج، بالعكس غادي تشوف الامور بواحد الوضوح وواحد. ها هو الاخ قال لك خرا على راسو بالضحك من خرج من الخرافة، وهذه فعلا تتوقع لنا كاملين، وان تتحس بالشمته بانك تشمتي سنين وسنين وانت تضيع في الوقت وتضيع في هذه وشاد الحزقه، يعني مصارنك ضارينك. فهنا تتخرج من هذه تتقول OK المهم على الاقل بعدا راني خرجت. اذا ما كاينش شي واحد تيخرج وتيقول بلاتي OK خويا زيليان ça marche ça marche reçu bien reçu roger that. فما كاينش شي واحد تيخرج وتيقول ناري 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 تقولبت بلاتي خصني نرجع، وتيمشي تيغتسل وتيتوضا وتيتوب عاوتاني وتيشهد ان لا اله الا الله لا ولا مع رسول الله. فما كايناش، فغتكون مرتاح من ناحيته. ولكن حنا دابا خصنا نرجعوا لداك الشيء الاخر، نرجعوا ديال انت مازال ما مرتاحش. ف فكاين مجموعة ديال الامور صديقي، وهذا من تنسميه انا نوع من انواع الاعجاز او الاعجاز الحقيقي في الدين الاسلامي. الاعجاز الحقيقي ماشي داك الاعجاز العجز وداك الازعاج اللي تيديروا لينا، ولكن الاعجاز الحقيقي بانه فين ما ضربتي القرع يطوش دمه. فهمتيها؟ الدين الصلعومي هو بحال القرع، فين ما ضربتيه يطوش دمه. ما عندكش مسألة ديال عندي واحد الإشكال في واحد القضية وغادي نلقى ليها حل وغادي نساليو. لا، الإعجاز ديال الدين الصلعومي هو أي حاجة حركتيها غادي تلقى مشاكل أخرى ما تيتسالاش. الدين الصلعومي لا تنتهي مشاكله، اللي قستيها يضرك الخاطر. تتكون انت تتقلب غير على شي حاجة في الطهارة، مريح، تتقلب في الطهارة في الوضوء شي حاجة، تتعلم الدين ديالك وتتفقه في دين الله شوية، تطيح في عمر عاصر على سوده. اش دخل عمر؟ انا باغي نقرا اخويا على الطهارة، باغي نشوف. لا عاصر هو على سوده، خارجه تخرا في الليل هو عاصر عليها، تتبقى تقول what the fuck، وانا كنت نقلب اخويا نعرفو غير باش نتيمو ونتوضاو وداكشي. تتمشي في داكشي ديال البيع، وانا حكا راه عندي واحد الكرويله باغي نبيعها وباغي نعرف الدين ديال الله تعالى. تتمشي عاوتاني تتقلب حكا عقود البيع في الاسلام، شوية تيبان لك واحد تيبيع العيالات وتيبيع هادي في السويقه. What the fuck اخويا، حنا باغيين نديروها بيعه وشريه، باغيين نترزقوا على مولانا، حنا دخلنا عاوتاني في بيع البشر. فبحال هكا داير الدين ديال الصلعوم، يعني فين ما دخلتي تتلقى المشاكل، ومشكلة تديك المشكلة، ومشكلة في مشكلة زائد مشكلة، وتتزاد عليها مشكلة اخرى. فاذا راه ماشي مسالة ديال حاجة وحده وتسالي، غير حاجة وتدوز. حكا هادي شبهه، حنايا شحال. والدين الصلعومي محطم الرقم القياسي في الشبهات اصاحبي، وراه ما يمكنش، راه ما كاينش دخان بلا عافية اصاحبي. راه ما يمكنش العالم يكون متآمر باش يبدا يلوح الشبهات على هاد الدين هذا، راه ما يمكنش. واش حنايا غنبقاو نلوحو الشبهات على هاد الدين هذا باش نخرجوا منه؟ واش حنايا عارفين ان هاد الدين هذا حق، والجنة حق والنار حق، وحنايا مستغنيين على هاد الخير هذا، ولا ما خايفينش من العذاب خالدين فيها؟ دابا انا تنبان لك انا حمار لهاد الدرجة هادي انني غنخلي فرج الحوريات وغادي نخلي النعيم اللي لا محدود، باش علاش؟ اش غنستافد؟ شنو تيبان لك انا نستافد؟ اشنو؟ بالعكس كاين غير الضرر. يعني الا ما تعرضش لك شي واحد جسديا يتعرض لك معنويا، السبان، التهديد، كاع الاكراهات اللي تتولي عندك بهذا السبب هذا. علاش؟ ايوا نقول انا ربي كبير، ما نصليش انا كاع، نقول ربي كبير، المهم تنامن بالله تعالى وربي كبير ورسول الله صلى الله عليه وسلم، وتا انا نمشي ندير الميسك ونعنق الناس في عيد المولد، في ذكرى المولد، ما عرفتش انا عيد المولد النبوي، ما تقولش عيد المولد النبوي سميتو ذكرى المولد النبوي. اسيدي خلينا لكم المولد النبوي، خذوه. نعنق اخويا خوتي في الاعياد، وتا انا نمشي نهز داير سجادة تحت باطي، وتا انا نمشي نكوز مرة في الجامع. علاش انا اخويا الالحاد وخرج من الدين؟ علاش؟ شنو اش تستافد؟ علاش غادي نبقى انا النهار كامل وانا تنخربق هنا في الكمبيوتر وقاد ودير stream ودير من هنا ودير القباسات ودير البرامج وهدار وضيع شحال من ساعة من حياتك؟ علاش؟ اش غتستافد؟ فراه حيت الدين الصلعومي لا راس لا ساس، ومن الاول مكور مخور، داكشي علاش الواحد تيخرج منه وهو مرتاح وبكل سهولة. هذا هو السبب. وداكشي علاش الكفار ما تيرجعوش للدين. عمرك شتي انت هاد الملاحدة هادو تيرجعوا للدين؟ ما تيرجعوش. يعني انت غادي حنا زعما كاع هذاك الشيء غلطنا فيه، حنا راه هذا الشيء كنا تنقولوه، يعني قبل ما تيخرج من الواحد من الخرافة كنا تنقولوا هاد الهضرة هادي، يعني تنقولوا ديك الهضرة ديال ودابا مليار من المسلمين وزعما هما غالطين وانا اللي عندي الحق. كنا تنقولوا هذا الشيء هذا، كنا تنقولوه، لان انت تيكون عندك داك الشك، تيكون عندك داك الخوف، تيكون عندك الخوف، تتقول ايوا راه. ف من تتفكر بطريقة عقلانية وتتفكر في المصايب الكحله اللي نقدر نهضر عليها انا بالسوايع، نقدر نهضر 10 السوايع وما نكملهاش، المشاكل ديال هذا الدين هذا. فهنا تيبدا يبان لك بان كاتب القران ولا مؤسس هاد الديانة ولا هاد الاله ديال هاد الدين هذا، هاد الحيوان الميتافيزيقي، هاد الحيوان الميتافيزيقي الصلعومي ما عندوش مستوى ديال برهوش عنده 4 سنين. فانت واش تسمح لك نفسك انك تكوز لواحد برهوش انت تتعرف حسن منه، انت ارحم منه؟ وما عرفش الا عندك انت النفس انك ديرها تفضل اخويا، لان هذا السيد هذا ما هو الا اختلاق، يعني حاجة اخترعوها ناس في واحد الصحراء، صافي هذا الحد ديالها. يعني اله صحراوي، اله صحراوي، اله تيعذب الناس بالعافية يا صاحبي. وركز معنا، يعني انا ما تنهضرش دابا مع صلعومي، تنهضر معاك انت واحد الانسان عقلاني اللي تتبحث وداك تيعذب الناس بفوفو. ديك فوفو راه هي F U fuck you، هي نيت قمة التبرهيش اصاحبي. انا عذبك بالعافية غنحرقك، يلا كوز ليا ولا نحرقك، ونبقى نحرقك ونقطع لك الجلدة ونعاود نعطيك جلده ونعاود نحرقك باش نتغزي فيك. What the fuck، يعني grow up man، grow up صاحبي، كبر شوية، طلع ال niveau شوية، طلع ال niveau. ما يعني اله ما واحد شحال هادي كانوا داروا واحد ال poll، داروا واحد الاستفتاء ولا اش تيسميو ربو، واحد ال vote، داروا واحد ال vote في اكبر المواقع الالحاديه اللي كاينه. هاد ال vote هذا داروه باش يشوفوا شنو يعني اكبر سبب عند هاد الملاحدة انهم ما تيامنوش. Sondage, voilà. Merci, merci Richard. Sondage. Merci mon pote. Mon pote, pote تزيني هي الحشيش. Survey, ouais, survey. فداروا هاد ال survey هذا، شنو اكبر سبب اللي خلاك، يعني بالنسبة لك اكبر سبب شنو هو؟ ففي الاخر خرجوا، يعني بعد عشرات الالاف ديال التصويت، خرجوا بواحد la liste. ما تنهضر لكم على شي قديم، مما دابا راه غادي يكون كثار. المهم خرجوا بواحد la liste، ديك la liste كان على الراس ديالها السبب اللي تيخلي الناس انهم ما يامنوش بوجود اله. Top الفوق، يعني رقم واحد. شنو في نظركم كانت رقم واحد؟ فوفو. Non ماشي العذاب. شنو اللي يخليك ما تامنش ان كاين اله؟ نعم، معضلة الشر كانت هي الثالثة تنظن، الا بقيت عاقل. معضلة الشر كانت هي ما تنظنش الثانية، واخا بغيت نقول الثانية ماشي الثانية، كانت الثالثة ربما. وراه العذاب وهذاك الحارب وداك الشيء هذاك راه معضلة الشر، هادشي كامل معضلة الشر. نعم، السبب الاول الاخوان كان هو ما كاين حتى شي تاثير ديال وجود اله في الحياة ديالنا بكل بساطة. فين هو التاثير دياله؟ الناس عادي، كاين الناس تتمرض تتموت، الشرور، ما كاين والو، ما كاين حتى شي تاثير. يعني حيدتي الله ولا درتيه ما يتغير والو في الحياة، والو. الله الانسان اصلا تيعيش على اساس ان ما كاين حتى شي اله. يعني في حياتك بلا ما تعيق تتعيش ان ما كاينش اله. مرتي تتمشي تداوى، بغيتي تطفرو تتخدم عليها. ما كاينش شي واحد تيبقى مريح في الدار وتيقول يا ربي يا ربي نحل الباب ونلقى باليزه الفلوس، يا ربي يا ربي عيطوا لي شي خدمة يخدموني، حيت انا طلبتك وانت هضرتي معاهم وما غادي يجيو يخدموني. ما كاينش هاد الهضرة هادي. الحياة خدامه بدون اي تاثير، ما كاينش، ما تتحس حتى كاين شي تاثير ديال شي اله، ما كاينش. الاله كاين غير في الريوس ديال المؤمنين، كاين غير في النصوص الدينية فقط، تيهضروا عليه في الكنائس وفي الجوامع وداك الشيء وفي الكتب ديال الدين. اما في الحياة ديالنا اللي تنعيشوا فيها ما كاين حتى شي تاثير ديال شي اله، كاينش. ف المفروض انه خص يكون تاثير ديال شي اله. الا كاين هذا الاله هذا بصح خصو يكون التاثير ديال الاله. فين تيبان اكثر؟ تيبان في التدين ديال الناس، في الاديان اللي كاينه. علاش كلشي مفرق جغرافيا؟ علاش كاين حكا هاد البلاصة هادي فيها المسيحيين، هادي من هنا؟ علاش خاص انايا نكون على الدين ديال الاسرة ديالي؟ علاش انا تقريبا 100% غادي نكون مسلم وغادي نموت مسلم الا تولدت في اسره مسلمة؟ علاش تقريبا 100% انا مسيحي وغادي نبقى مسيحي وغنموت مسيحي الا تولدت في اسره مسيحية؟ علاش؟ ياك كاين اله، ايوا فين هي خدمتو هذا الاله هذا؟ تيفرق على حساب الجغرافيا، على حساب الاسر، على حساب التاريخ، لان التاريخ تيغير. لو ان دوك هداوه ما جاوش للمغرب كون راه المغرب ربما مسيحي، كون راه حنا كلنا مسيحيين، اغلبية ديالنا مسيحيين، كون راه كلنا هازين الصلبان، كون راه التكس عامر بالصلبان وعامر بالرب يبارك تعب محبتك وسلام ونعمه. ولكن حيت وصل واحد الهداوي من السعودية، حنايا دابا صلاعيمه، الاغلبية صلاعيمه، عادي، هادشي عادي. لو ان سميتهم الصلاعيمه ما مشاوش لالبانيا ومشاو للبوسنه وداك الشيء، كون راه حتى هما مسيحيين وحتى واحد ما مسوق، وماتوا الملايين ديال الناس على المسيحية. ولكن حيت وصلت الدولة العثمانية، وصلت للبوسنه، وصلت للبلقان وداك الشيء، فهادوك الدول كاين بزاف الملايين الناس تيموتوا مسلمين، بغض النظر دابا على واش متدين، يعني داك التدين ولا المهم تيموت على الاسلام. فهاد الامور هذه يا صديقي شنو تتبين لك؟ تتبين لك بان هذا الاله ما كاين حتى تاثير عنده. لو كان واحد الاله كاين بصح كون الجغرافيا والاسرة ما تلعب حتى شي دور، ما تلعب حتى شي دور. كون راه عندك كلشي مخرمز، الاغلبية ديال الناس يكونوا تيامنوا بهذا الاله الحق هذا، بغض النظر على الاسرة ديالهم، بغض النظر على كلشي. وديما تنعطي المثال بامريكا اللاتينية اللي هي مسيحية. تتعرفوا امريكا اللاتينية تقريبا كلهم مسيحيين، ماشي تقريبا، راه كلهم مسيحيين. علاش؟ حيت واحد الهداوي من اوروبا مسيحي مشى لتما، ولا هداوه بزاف مشاو لتما مسيحيين حيت جاو من اوروبا المسيحية. داكشي علاش الملايين الممليانه ديال الناس تيموتوا على المسيحية وتيتولدوا في المسيحية ويموتوا على المسيحية. واش زهرهم عوج؟ واش زهرهم مكوز؟ لو ان هداوي مسلم، هداوي صلعومي هو اللي اكتشف الامريكيتين والخلافة الاسلامية كانت تما، كون راه الملايين ديال الناس تيموتوا على الاسلام وتيتولدوا في الاسلام ويموتوا في الاسلام تما. اذا عندك واحد الحدث تاريخي، حدث تاريخي خلى الملايين ديال الناس يمشيو لجهنم، الا تيقنا بان الاسلام هو اللي صحيح او ان الاسلام صحيح. الملايين ديال الناس مشاو لجهنم بسبب حدث تاريخي. فينا هو العدل؟ فينا هو العدل؟ ان واحد تولد في اسره مسلمة automatiquement مسلم، وتقريبا 100% غادي يموت على الاسلام، وواحد تولد في اسره مسيحية وغادي تقريبا 100% غادي يموت على المسيحية. فينا هو العدل؟ فينا هو العدل؟ يعني انت مولود بمعلقه ديال الذهب في فمك، مولود واخد مقطع ال ticket ديال الجنة. هنا واحد مسلم شحال ما دوز كاع في جهنم راه غيدخل للجنة من بعد، لانه يؤمن، عنده ذره الايمان في قلبه. فهنا تيبان لك الغباء. ديال الاعتقاد ان راه كاين واحد الاله هو اللي حكا والايمان وداك الشيء، تيبان لك الغباء. جيتي عاوتاني فكرتي في التاريخ ديال الاديان وكيفاش كانت الاديان وكيفاش بدا هذا الحزق كامل، تيبدا يبان لك عاوتاني داك الاشكالات الكبيرة اللي ديما تنعاودوا فيها. الله هذا اللي هو انسان بدائي، ما يمكن تقول عليه الا انه بدائي، تيكتب في الحجر، تيهضر مع الناس بالشعاله، تيكتب لهم في الحجر، تيدير ديك المعجزات ديال هداوه في الصحاري، يعني ما لا علاقة، لا علاقة، يعني ما تيعرفش حتى شنو هو ال digital، ما تيعرفش وسائل الاتصال الحديثة، ما عندوش حتى الوراق، تيكتب في السبوره اللوح المحفوظ، تيكتب في الحجر، حتى هو تيكتب بالقلم، ما تيعرفش شي حاجة يمكن تكتب بلا قلم. واه قديم، والمفروض انه هو عارف هذا الشيء هذا راه ما مسلكش، يعني المفروض ان هذا الله هذا عارف ان راه غادي يجي واحد الوقت الناس غادي يكتشفوا طرق اتصال حديثه وغادي يكون عندهم داك الشيء مأنتك والانترنت والماسنجر وال MSN whatever. عارفين، عارف، هو من المفترض راه عارف، راه كلي العلم، ولكن هو اختار انه يهضر بالحجر، يهضر بالحجر ويهضر بداك الشيء قديم وداك الشيء، وتيهضر مع الاميين، رباعه الاميين ما تعرفوا لا يكتبوا لا يقراو، مهتم بهم. المعجزات داكشي كبير، يعني رباعه ديال بوهاله في الصحراء غادي تيدورهم، تيدير لهم السياحة في جزيرة سيناء 40 سنة، وحكا غادي تمشيو لتما وغادي تحاربوا وغادي نخرجكم وغادي نهبط سراق الزيت والجراد على الفراعنة وغادي ندير، يعني الله هبيل متبع اليهود وداك الشيء تخربيق في واحد الوقت، بلا ما نهضروا على ديك المسرحية ديال الشيطان حكا راه غادي نجو غادي راه حكا كاين واحد الجن زوين الله يعمرها دار. دابا راه اللي تيسمع هاد الهضرة حيت هي بالدارجة يقدر يقول لك هذا راه ما تيخربق ما، ولكن الا قلتها ليه بالعربية ولا قالها ليه شي شيخ هادي غادي يقبلها، غادي يفهمها، غادي يقول لك حكا هذا تيهضر بالعربية اذا راه داكشي صحيح. الدارجة ما تجي داكشي شوية مميع، ولكن هادشي راه صحيح في المراجع الاسلامية، صحيح هادشي هذا. الشيطان شكون الشيطان؟ الشيطان واش ملك؟ سؤال للصلاعمه ولا غير الصلاعمه، واش الشيطان ملك؟ الشيطان ملك؟ يا راه كاينه الايه القرانية واضحة، راه كاين خلاف، بعض الخلاف، ولكن راه المرجح شنو هو؟ هو انه ليس بملك. الملك راه ما تيعصاش الله، كان من الجن، اي نعم، اذا هو جن. اش تيدير جن وسط الملائكة؟ ياك الجنة فيها الملائكة، ياك عند الله شكون كاين؟ كاين الملائكة. اش تيدير جن تما؟ لا خلينا من الملائكة الساقطه وغتدخل في داكشي ديال المسيحيات، حنا تنهضروا اسلاميا دابا. فهاد السيد هذا جن، جابوا الله طلعوا لتما لانه الله يعمرها دار، كان من زعما من الناس اللي تيعطيو العبادة 7-0، نعم، فطلعوا الله زعما راه شي حاجة. دابا هو دابا واش الله مين دار مع الشيطان دار معاه المزيان؟ واش كان عارفو غادي يدير ليه عامرة في خاوية ولا ما كانش عارفها؟ يلا جاوبوني. اللي قال لي ما كانش عارف اذا الله معالم ما استحمص، كان عارف. اوكي. نهار فكر الله انه يخلق الشيطان، واش كان عارف هاد الحزاق كامل يوقع ولا ما كانش عارف؟ كان عارف. اذا شكون مول السكريبت اللي باغي ان هاد الشيء كامل يوقع؟ هو الله. شكون اللي باغي يعذبنا ويتلذذ بالعذاب ديالنا؟ هو الله. اذا الله، هاد الله هذا واش حمق ولا ماشي حماق؟ واش سادي ولا ماشي سادي؟ سادي، لان ما يمكنش واحد الاله عارف اش غادي يوقع وتيديرو وتيوقع وهو باغي يتفرج. كان ممكن انه ما يخلق الشيطان، اجي خلينا حنا من الشيطان، يجي شي واحد غادي يدير لنا يدير لنا النكاح ديال المنطق ويقول لنا راه الشيطان هنا خصو يكون. OK مزيان، الشيطان خصو يكون، وانت مدخل ادم، بانا ادم ومن حواء، ولا صانع حواء من ادم، المهم فمدخلهم انت للجنة وانت مدخلني للجنة. OK يتوب عليك سيدي ربي، هو هذاك مخيرين الله يعمرها دار، مزيان. علاش تتقول لي ما تاكلش من هاد الشجرة هادي؟ علاش؟ علاش؟ اش دخلنا في هاد الشجرة هادي؟ لا هادشي كامل كله منه الا هاد الشجرة هادي. ايوا علاش؟ ما يمكنش دير الجنة فيها كلشي تيتكال حتى الحلوة، لا خاصك دير شجرة. علاش درتي ديك الشجرة ما ناكلوش منها؟ امتحان تيدار الا ما كنتيش عارف النتيجة تما تدير امتحان، الا كنتي عارف النتيجة ما تديرش امتحان من غير لا كنتي حمار. فالله عارف اصلا داير ديك الشجرة علاش، حيت هو باغيهم ياكلوا من ديك الشجرة باش يخرجهم من الجنة. هو عارفهم غياكلوا، عارف ان هذاك السيد اللي هو طلعو ولا هادي ما غاديش يسجد، عارفها. فهو كاتب السكريبت بهاد الطريقة هادي، بهاد الطريقة كاتب السكريبت ان غيدير هكا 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 هكا، وغادي يجي واحد الوقت ويكون الانترنت ويكفروا بزاف الناس ومن هنا وهادو، وندخل الملاير ديال الناس كلهم ندخلهم يتشواو في جهنم، وانا غادي نبقى نضحك وفرحان وناشط الى ما لا نهاية. دابا هادشي كامل اللي قلته لك صديقي مازال تيبان لك الله عنده العقل، مازال تيبان لك الله عنده العقل. يعني هذا انسان اللي نتايا غادي تخاف الا ما امنتيش به. Impossible، impossible يكون عند هذا السيد هذا العقل، impossible. كاين جوج ديال les options، يا اما هذا اكبر برهوش حمق او انه ما كاينش. انت تختار، يا اما برهوش حمق مسطي مقطع الوراق 36 ولا ما كاينش. انا تيبان ليا من الاحسن وفي صالح الاله انه ما يكونش، حيت الا كان مصيبة، حيت الا كان نول نتصلعم معاه، انايا نتصلعم معاه، الا كان نتصلعم معاه غنوصل نقول ليه اسمع السي دابا مناظرة، غنتصلعم معاه ما كاينش اللعب. غيبدا يدير ليا هكا نقول ليه هروب، غيدير ها نقول ليه زمطتك. ولكن ما يمكنش، ما يمكنش وبزاف اصاحبي. قال لك اسيدي المؤمنين غادي يبقاو يمشيو يتلاقاو مع منانا، غيبقاو يمشيو يتلاقاو مع منانا، غيجلسوا معاه ويريحوا معاه ويشربوا اتاي وياكلوا كعب غزال. قال لك قال لك بداو يتلاقاو ويريحوا معاهم. فين غاديين؟ احنا غاديين عند الله تعالى. وغادي يرجعوا قال لك النور وداك الشيء، كنا عند الله تعالى. فانا بغيت نريح معاهم ماشي جليسه، نريح معاهم، نكون انا مصحاب القبضة من دوك اللي تيجبدهم الله في الاخر، نصدق انا ناشط طالع ليا الجوك. فبغيت نمشي نريح، انا بغيت نريح فوق ديك السداري ديال الله تعالى ونبقى نهضر معاه ونشوف فيه ونبقى نقول ليه واش هذاك وجهك ولا كفاك. بغيت نعرف انايا واش هذاك وجهك ولا كفاك، وجهك ولا كفاك، وحده فيهم خاص يكون شي حاجة، ما يمكنش يكون هذاك وجهك. واش بصح هادشي اللي درتي زعما؟ واش متيقن من راسك زعما، متاكد عندك قناعة مزيان زعما بيس، تتنعس في الليل؟ واش تتنعس تتحس براسك مزيان مرتاح؟ هو هذاك خويا ça va. لان راه ماشي normal اصاحبي. لان فين دابا كون كان الله ما تيعرفش، كون كان الله ما تيعرفش، ما عندوش كل، ماشي كلي العلم، والله اخويا تلقى ليه الاعذار. انايا والله تلقى ليه الاعذار، نقول ليه وا محاولة طيبة، محاولة طيبة، حاولتي يا خويا الله وداك الشيء ما صدقش، حاولتي درتي جهدك، nice try، voilà، hard luck. المشكل تتبدا تشوف تتقول واش السيد عارف هادشي كامل، يعني دابا نتبعوا حنا المنطق ديال الصلاعمه، نتبعوا المنطق ديال الصلاعمه. دابا الله بغى يهضر مع الانسان، خلينا دابا كاع ما يجي عندي شي واحد يقول لي راه بنادم راه العمر ديالو راه 300,000 سنة والاديان يلاه بدات هذه 6000 سنة وداك الشيء. خلي نتوما عقلانيين وزوينين ما تنهضرش معكم. دابا حنا نمشيو ان الكره الارضية والحزاق كامل العمر ديالو 6000 سنة سيدي، حنايا 10000 كاع. يلاه بدا ادم هو الاول، فادم هبط مع الضلعه ديالو، هبط الارض صافي مزيان، حيت حواء هي الضلعه. فالله باغي يهضر مع بنادم، باغي يهضر. الديناصورات ما كاينينش، هذاك الشيء شبهات هذيك ما كاينينش، كاين غير داك الشيء اللي تيقول لنا الدين هو اللي صحيح. ما كاينش شي حاجة سميتها الديناصورات. هذوك العظام اللي لقاو ديال الديناصورات وداك الشيء، هذوك غير الشيطان اللي حطهم، غير كذوب. فدابا الله باغي يتكونيكطا، باغي يتكونيكطا مع البشر. مزيانه سيدي، زوينة هذه والله الا مزيانه. فخلى كاع الوسائل الممكنة وقال انا نتكونيكطا مع هاد الناس هادو الاميين، الناس الاميين اللي ما تيعرفوش يكتبوا ويقراو، غادي نتكونيكطا معاهم بالوحي. مزيانه سيدي، زوين هادشي هذا. OK، هاد الناس هادو عندهم فاش يكتبوا وهذاك الشيء على قد الحال. واش عندهم شي آلات يسجلوا؟ لا ما كاينش. واش عندهم شي كاميرا تيصوروا؟ واش حنا كرهنا موسى كون صور الله في العويفيه؟ ما كرهناش. المهم ماشي كرهنا حنا نكون مصور الفيديو ديال شي معجزه، ما كرهناش، ما كاينش. المعجزات كانوا غير شحال هادي في ايامات ما من جاو الكاميرات وداك الشيء ما بقاتش كاع المعجزات، ما بقاش، وليتي تشوف الله غير في الدلاح والبطاطا. فهاد السيد هذا مكونيكتي مع بنادم، مكونيكتي معاه بقيله وقالوا. واحد كاع راه هضر معايا الله قزني في جبريل مع عديم، واحد كاع كنت غادي لقيتو في العافية وتحلات السماء وهضر معايا الضوء. يعني هادشي هو اللي حنا سمعنا على الله من قدم الاقدمين، حتى شي واحد ما عطانا شي قصة منطقية عقلانية. حنا نقولوا اسيدي ما كاين حتى شي مشكل، تجاوزوا على هادشي هذا، زيد كاين شي مشكل، هانيه خورنا قابلين، زيد. دابا هاد الله هذا اللي تيتصل بهاد الناس بهاد الطريقة الخروانيه، واش كان عارف بان الرسالة ديالو غتحرف ولا ما كانش عارف؟ انا تنهضر بتعبير بفهم صلعومي. كان عارف، يعني هو بغى ان الرسالة ديالو تحرف، c'est ça، هو بغاها تحرف لان هو باغيها، ما هو عارف ان غادي تحرف لان هاد الناس هادو تيكتبوا في الحزار انهم تحرفوا وغيروا، هو عارف، عارف، ورغم ذلك دارها، رغم ذلك دارها، واخا هو عارف دارها. كان بامكانه يتسنى تال، ياك هو تسنى déjà بزاف، ياك الاف السنين هو تيتسنى، ياك ملايين السنين هو تسنى، ياك ملايير السنين هو تيتسنى. ما قدرش يتسنى شوية حتى يقادوا الناس الامور ديالهم، يصوبوا بورطابلات والانترنت والكاميرا والمطبعه لا، انا بغيت نهضر معاه الدواء دابا اللي ما عندهم فاش يكتبوا دابا، وعارف راسي بان الرسالة ديالي غادي تتحرف وغادي، يعني انت تتهضر مع واحد البرهوش، واحد الانسان تيهضر لك تيفسر لك، يعني داك الفهم القراني من تيبدا يشرح لك تيقول لك وراه هادو كانوا يحرفون الكلمة عن مواقعه وجاء على فترة من الرسل وجاء لي صحيحه ما يعني انت تتهضر بحال شي واحد ما كانش عارف، شي واحد مريح بحال هكا تيجرب، ورانا خا والله العظيم والله الا انا درت مع اليهود مزيان وخرجتهم من العذاب وعطيتهم وعاونتهم وكنت نهبط لهم الماكلة من السماء، وخا هما ولاد الحرام داروا العجل وانا تقلقت وجا عندي موسى باش نعطيه الحجر وعاود صيفطو لهذا وتقاتل مع السامري وهاد سلكناها وهاد هما مشاو وحكاو في الاخر داروا لي عامرة في خاوية وما يبدلوا الكلام ديالي. وندب دابا انا، وراه يعني تتهضر معاه بحال راه هذا هو الله، هو هذا الله. ومن بعد جا الاخر عاوتاني، دابا الله واش عارف بان غادي يوقع مشكل كبير في ديك الولادة المعجزة ديال عيسى ولا ما عارفش؟ واش عارف ان غيوقع مشكل كبير في المسالة ديال الصلب ولا ما عارفش؟ عارف، عارف. حنا دابا تنهضروا بمفهوم اسلامي على الاخوان، هذاك شي واحد يبدا يجي هنا يقول لي لا راه تنهضروا بمفهوم اسلامي الان. ياك عارف ان الا دار الولادة المعجزة غيجيو الناس ويألهوه ويقولوا ليه راه ولد الله ومن هنا وهادي ومن، ياك عارف بان الا تصلب ولا ما تصلبش ولا هادي غيوقع فيها التغوفيس. يعني كان ممكن يدير شيء اخر، كان ممكن يقاد امور بشكل اخر. ما علاش جاي هاد عيسى كاع؟ علاش؟ اش جاي يدير؟ اش جاي يدير؟ جابوا الهوا. علاش جاي هاد عيسى هذا؟ انا بغيت نعرف علاش جاي، شنو الدور ديالو في الحياة؟ شنو؟ عم تنهضر انا بمفهوم، ما تبقاوش تقولوا لي جاء ليخلص. ما تنهضرش مفهوم مسيحي، تنهضر مفهوم اسلامي. اش جاي يدير؟ اش جاي؟ علاش جاي؟ يصحح ليهم عاوتاني انت هو جاي بمساحة ما كاين ما يدير. المسيح ما جاي، ما كاين ما يدار والو. اليهود تيامنوا عندهم الكتاب ديالهم، ما هادي ما جاي والو، غا جاي وصافي، ها جاي نا ما هادي ما جيب لهم الانجيل. اش جايب الانجيل دير فيه انت؟ راه كاين الانجيل، راك ياك جيتي تتامن بداك الشيء اللي عندهم، هو يهودي اصلا، فعلاش جاي؟ وحكا راه غادي واش الله ما كانش عارف بان تنوض الروينه في الصلب؟ يعني حنا تنهضروها بمفهوم اسلامي دابا عاوتاني. ياك عارف غيوقع مشكل في الصلب، ايوا علاش داير لينا ديك عامرة في خاوية حتى هي؟ وعلاش مخلي الناس قرون ما صيفطتي لهم لا رسالة لا برية لا فاكس لا تيليجرام، تمشاو فيها حتى الوالدين د محمد مشاو فيها. وتصور الوالدين د محمد حتى هما مشاو فيها. على الوالدين د محمد فينا يمشيو الاخوان؟ فينا يمشيو الوالدين د محمد؟ الجنة ولا النار؟ غيمشيو للنار. لا ما يمشيوش للمؤخره ديالها، يمشيو للنار. راه كاين شي صلاحي كاع ما عارفين فينا بات وام محمد ما يمشيو للنار. مساكن هادشي يقول لك ويلي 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 وحدي الله. دابا الرسول، تصور الرسول تيغرف للناس لميها من الحوض ديالو باش يشربوا ميها، ووالديه تيتشوطوا في العافية. وتصاور دابا شتي شحال خايبة، خايبة حتى التعاويد. ايوا كيفاش غادي يحس هذا الرسول هذا بالسعادة؟ كيفاش غادي يريح هو في الجنة تيتمتع وغادي يحس بالسعادة؟ كيفاش؟ ما عرفتش انا. يعني كيفاش انت كانسان غادي تحس بالسعادة وخوتك ولا امك ولا باك ولا هادي تيتشوط في جهنم؟ كيفاش غتحس بالسعادة؟ كيفاش نتايا تتنكح هنا وباك ولا امك تيتنكحوا ليه؟ كيفاش؟ شرحها لي نتايا. يعني انا مثلا واحد الانسان مؤمن غادي ندخل للجنة، كيفاش انا نكون تنتمتع في الجنة وولدي ولا بنتي تيتشوط في العافية؟ كيفاش؟ ما لا يعني c'est pas possible اصاحبي، c'est pas possible. اجي عندي غادي تقول لي OK راه حكا تما راه غادي، الا قلتي لي راه غادي ننساو هذوك، واخا هي راه باينة ما تينسى حتى شي واحد شي حاجة تما، ما تينسى حتى شي واحد شي حاجة. ونقول لكم علاش ومن الحديث، لا ما كاينش تمسيح الذاكرة، ما كاينش. لانه تتعرفوا نتوما من كيدوزوا دوك الناس اللي تنقدوا تصوفاو وتيمشيو عند الله تيقولوا ليه وراه راه واحد الناس تنعرفوهم تما راهم مساكن راه بقاو حاصلين، وتيقول لهم سيروا واللي تتعرفوا عنده ذره من الايمان خرجوه. ايوا باش عرفوهم هما، وتيمشيو تيخرجوا دوك الناس اللي عشرانهم. ايوا هادي راه مسالة راه عادي، راه ما كاينش مسح الذاكرة، لان الا مسحتي الذاكرة ديال الانسان واش تيبقى هو نفسه؟ ما تيبقاش هو نفسه. الا راه الناس اللي تيمرضوا بالزهايمر راه بزاف منهم تيبغيو الموت الرحيم، لان الا ما بقيتيش تتعقل راك ما تتبقاش انت، تنتهي شخصيتك. ايوا انا الا مشيت للجنة ورديتيني حيدتي لي الذاكرة، اذا ما بقيتش انا، ما بقيتش. اذا كيفاش انا غادي نتمتع الا انا ماشي انا، الا ما بقيتش عاقل على الدنيا، ما عاقلش؟ يعني انا باش نشد الستون مع العشران، انا في الجنة غنبقى غادي ها بامبالا، غادي بحال هكا، ها ما عرف اخويا انا والله هادي ما حليت عينيا لقيت راسي هنايا، وقالوا لي هادو ديالك وما تقيسش الاخرين، وحطوا لي واحد الخيمة تما ولقيت فيها الفرش ونكح تما، واخا ما عارف، واخا قال لي غير ما تقربش بالخيمه ديال صاحبك، وشكون انت؟ حتى انا ما عارفش واخا شكون انا، يعني ما عارف لا ولادك لا حتى شي حاجه، غابك. ولكن الغريب ان هادشي راه ماشي هادشي اللي تيوقع، راه فعلا ما تتمحاش لك الذاكرة. لان باش غادي يتناقشوا الناس، مثلا كاينين دوك اللي في جهنم اللي تيتناقشوا مع الناس اللي دخلوا للجنة وتيبداو يتناقشوا، بحال هذاك اللي تيقول داك اللي تيبداو يعاتبوا بعضياتهم. باش تيعاتبوا بعضياتكم؟ ايوا تيعاتبوا بعضياتهم لان مازال عندهم الذكريات ديال شنو وقع. راه ماشي تتمشي وتتنسى، ما كاينش مسح الذاكرة. اذا الا ما كانش مسح ديال الذاكرة، اذا انت كيفاش غادي تتمتع واحبابك واقاربك واصدقاؤك يعذبون؟ يلا كيفاش؟ الشفاعة يا نوستيك الغبي. OK، انا ما تنسمعي مزيان اختي كارولينا ولا خويا كارولاينا. دابا نتايا تفكيرك يعني شوية ماشي عميق. دابا انا اللي تنهضر معاك، واش انا خالد في النار ولا لست خالدا في النار؟ يلا جاوبيني ولا جاوبني. ما عرفتش، الا قلتي لي انا ماشي خالد في النار راه بخير، ناشطين اخويا. انا غنكون مخلد في النار اكيد. لا انا تنسولك انت ولا انت، ما عرفتش هاد كارولاينا ما تقدر تكون شي حاجة ولا. انا مخلد في النار، انا ملحد، انا ما فيا حتى شي ذره الايمان، انا مخلد في النار، انا لا اؤمن بوجود الهه، لا اؤمن باسلام، لا محمد، لا حتى شي حاجة، انا مخلد في النار. ايوا والدي اللي ماتوا صلاعمه ما غاديش يتعذبوا بهاد القضية هادي؟ يلا وصحابي وعشراني وحبابي لا يمشيو للجنة ما غاديش يتألموا العذاب ديالي انا؟ انا والدي زعما ما غاديش يتألموا ان ولدهم تيتحرق؟ ودابا هذا مازال تيقول لي ما يعقلوش عليك، يعني ما يعقلوش عليا يعني الله مسح لهم الذاكرة. مال هذا؟ فهمت انا هاد الناس هادو؟ لا هانيه الله يسامح دخل الجنة انوستيك. هو واحد تيفرق صكوك الغفران والذين معاش مع الملاحد هذا. اجي اخويا الملحد دير اللي بغيتي راه ان شاء الله تدخل الجنة، غير صيفط ليا واحد ال Western Union. والله ما بغينا ديك الجنة، والله الاخوان اشهد الله عز وجل والملائكة وجبريل وميكائيل، حيت جبريل وميكائيل بحال اللي راه ما داخلينش في الملائكة، اشهدكم كاملين انني والله التسامح في ديك الجنة واخا نكون من صحاب القبضة ما بغيتهاش. ما كاينش بحال الاعراف، انا الاعراف هي بلاصتي، غندير تما واحد البليصه ديالي، parasol، بيع ال détail، الشوايه مرة مرة. الصوير اخويا والله العظيم انا قلتها لكم قبيلة، والله هاد الله هذا تعالى سبحانه وتعالى، والله الاخوان ما نكرهش انا نكوز ليه 40 سنة الا كان غادي يحطنا في الصور، يعني غير يعطيني الضمانة ديال اننا غادي نتلاقاو مع العشران في الصور، باراسولات والقصاره، والله من والله تنكوز لربو دابا، دابا نكوز لربو ما نوضش ندير سجدة الرسول وما سجداش، غنمشي انا ندخل انا للجنة، نمشي عندها تلقى تلاقى تما مع بلال تيودان وتلقى الخروطو تما، صاحبي اش ندير انا بداك خالد بن الوليد؟ الحموضة، حموضه تما في الجنة، وتقدر تلقى الشيخ صار وتلقى تلقى دوك اللي كانوا تيديروا لك الايبولا في الدنيا تلقاهم اصاحبي في الجنة. الاعراف غادي تلقى غير المأنتكين، غير الناس زازلوز. انا من حزب الاعراف والله ما نتحرك من الاعراف، واخا يقولوا لي صافي سالات وقتك، حيت هذوك الاعراف عارفينهم فين تيمشيو من بعد. الاعراف تيهبطوهم للجنة، هذيك تيدوزوا واحد الوقيت وتيهبطوهم للجنة. انا نبقاو سامرين تما، خليو دوك خروطو اللي جات فيهم الضربة ديال الحسنات مقادين وداك الشيء، ما خلي ربهم هذوك يمشيو. وشوف دابا الاعجاز ديال هذا الله هذا، يعني داير صور لهذوك اللي تساوت سيئاتهم وحسناتهم. يعني تتجي يبقى هكا شحال عندك؟ ما من هنا عندي لقاو 69 مليون حسنه ولقاو 69 مليون سيئه. ايوا دابا انا حكا، ايوا زيد ليه ربع حسنه ودخل ربو للجنة. علاش داير صور؟ باني صور باش تبقى دير هكا. الا دير انت قاعدة، دير واحد القاعدة، اذا تساوت الحسنات والسيئات يدخلوا الجنة. شتي الرحمة؟ دابا انا نكون اله غندير هكا عادي، اذا تساوت السيئات والحسنات يدخل الجنة لانني انا رحيم. فين هو الاشكال؟ لا، خاصني ندير لهم الصور ويبقاو سامرين في الصور ويبقاو يتسناو ومن بعد حكا وندخلهم من هنا. ايوا دير ضاعف الحسنات، ضعف. الرسول يشفع لوالديه، شنو فيها يا جاهل؟ لا، ما يشفعش لهم، يمشيو للجنة، يمشيو للنار. تتكذب الرسول، تتكذب الرسول erreur. علاش تتكذب الرسول؟ الرسول تيقول لك والديه في النار وانت تتقول ليه غادي يشفع لهم، علاش تتكذب الرسول؟ الوالدين ديال الرسول يكونوا في النار، يعني نتايا وانا، الا كنتي نتايا ملحد فانتايا وانا والوالدين ديال الرسول تنتعذبوا تنتحرقوا بخير. يعني بلاصة فيها الراس الاب والام ديال محمد بخير، بقى انا نمشي نعاود لهم اش دار، لان هما ما فراسهمش. هنا ماتوا كان باقي هو مازال ما وصلوش لحزاق النبوة هذيك، فانا غنبقى نعاود لهم في جهنم، مريحين في جهنم وتنعاود لهم عرفتي ولدكم اش دار ولا ترى رونها والله العظيم. تتعرفوا ماريا غتجيب لهم ديك القصاص، تتعرفوا اش قال هذيك رضا الكبير، تتعرفوا صفوان، تتعرفوا وتبقى تجيب لهم القصاص كاع داكشي وتشد معاهم الستون. مشكل اللي جات فيهم اعراف غيبقاو تما شي مليار عام. وراه هذا هو ال problème صديقي، يعني انت يا غادي تبقى عاصر صاحبي في ديك البلايص، عرفتي بداك الازمنة الربانية ديال يوم عند الله ب50,000 بقى تسنى صاحبي شنو هي وغير 1000 عام، عرفتي شحال؟ تي 1000 عام وانت يا صابر، 1000 عام وانت تتسنى صاحبي، تتسنى وتيبردوا عليك، بديك القضية ديال انت راه غادي تخرج من جهنم غتدخل للجنة، قال لك يغمسوا فيها غادي تخرج، تيقول لك ما رايت حاجة خايبة كاع قط، صافي انا بخير عليا دابا دخلت تمعشت دابا في الجنة، بحال اللي تيديروا لك الانعاش. أبعد كل هذا الهراء وبعد كل هذا الخشلاع وبعد كل هذه التفاهات، أخويا اللي مازال متردد تيبان لك بأن هذا الله هذا عنده العقل. ودابا بيني وبينك واش هاد خروطو هذا عنده العقل؟ أنا تيبان ليا ما عندوش عقل، يا إما ما كاينش يا إما ما عندوش عقل، فأنت اختار. واجي نتايا باش نختم معاك لان طولت معاك، باش نختم معاك دير تجربه، اش خاسر؟ تجربه. كفر بالله عز وجل، كفر بالله عز وجل نهار ولا يومين وشوف. ها هو يجيو دوك الصلاعيمه اللي خايفين على السلامة الامنية ديالو والروحية والايمانيه داكشي، يجيو عنده يقولوا ليه وشوف دابا غتكفر بالله عز وجل ويقبط الروح ديالك وتصدق مع الكافرين في جهنم خالدا فيها، فهاديك شوف الله سبحانه وتعالى دابا راه تيمتحنك، هذا راه ابتلاء، دابا انت داخل لهاد البال راه ابتلاء، تتهضر مع هاد الكافر هذا راه الله تيبتليك باش يشوف القوة الإيمان ديالك، فانت غادي تسمع الهضرة ديالو وغادي يأثر عليك وتسقط في الامتحان وفي الابتلاء وتصدق خارج على راسك وخارج على المستقبل ديالك وخارج على ولادك وخارج، ويكثر الزنا ويكثر الفساد ويعريو عيالاتنا، ما بدا يخربق عليه. دابا غادي يقبض الله الروح ديالك، دابا غيقبض الله الروح ديالك، عندك ديرها ما ديرهاش راه يخرج عليك هاد خونا هذا. واش تعرف القصة ديال هذاك اللي امن حياته كاملة هو كان مؤمن وقتل 20 7000 مليون واحد قتلو، ايوا واحد النهار كان غادي باغي يتوب وبقى غادي تيجري تيجري تيجري، هو يتلاقى مع واحد السيد مشى سولو قال ليه انا قتلت 300 مليون واحد ودابا بغيت نتوب، قال ليه لا ما غاديش، ما يقبلش الله التوبة ديالك، هو يقتلو قتلو حيت هو كان غادي يقتل كلشي بحال محمد. مشى عاوتاني تيجري عند الاخر قال ليه وانا غادي ما قتلت 300 مليون واحد قتلتهم. واش نتوب بغيتي يقبل لي التوبة ديالي، وهو قال ليه لا، هو يقتلو. ولاو 3 المليون و2. مشى عاوتاني تيجري بالعود ديالو، هذا غير غادي بحال شي، المهم ما تسولوش، مع شي واحد في صومعه وديك القصص القديمة اللي ما تتسولش، بحال اللي تيعاود لك شي واحد داكشي ديال المانغا ولا ديال. غادي تيجري عاوتاني، طف، هو يلقى واحد، هو يقول ليه واه غادي باش نقتلو ولا ما. قال ليه OK، شوف، غادي تمشي لواحد المدينه، واحد القريه، ديما كاينه واحد القرية فيها المؤمنين، فهمتيني؟ ديك القرية الحامضه ما فيها لا قصاره لا والو، فيها المؤمنين تيزرعوا الخبيزه ولا ما نعرفوا، جالسين غا تيعبدوا الله في شي صومعه، يعني الحموضيه، يعني تبقى كافر ولا تمشي لديك القريه. ولكن تيصيفطوا ليها ديما، كاينه شي قرية مور الجبل، تتوصل تما تيبان لك داكشي. فقال له صيفطو. فالسيد مشى هكا تيجري تيجري تيجري، وسبحان الله مات في وسط الطريق، سبحان الله مات في وسط الطريق. فجاو الملائكة وما يديروا tournoi عليه، جاو الملائكة بقاو يقولوا بلاتي خلينا نحسبوا، راه حسبنا جات سيدي 500 كيلومتر وجوج خطوات وشبر و4 ديال المليمترات وجزء من المئة. والاخرين عاوتاني بداو يحسبوا. دابا الملائكة ما عند ربهم تشغل، الملايين الاطفال تيموتوا بالجوع والعطش وهما غاديين تيحسبوا لهاد خونا هذا اللي قتل 3 المليون وجوج الناس. ما فهمت تسطى. المهم هذا شغلهم، هذا هو هذا، ما يدافعوش على الناس ويحيدوا الشرور وداك الشيء، هما خدامين تيحسبوا بحال في الالعاب الاولمبيه، تيحسبوا كل واحد نقز في الرمله وتيحسبوا ليه دابا واش غادي يجيو. جاو الملائكة الاخرين، قال لك اللي باغيين يطيروا لربو الروح ديالو بالعذاب وداك الشيء، راه حسبنا ولقينا هادي ما بين 2 مليمتر و4 و 169 7 هادي وسبر و4 الصباح. فبداو يحسبوا، هادو مقاتلين، فشدوا بعضياتهم، شي شد في شي، شي شانق على شي، رخي انت ورخي انا من هنا لا حكا. وهذا اطلعوا الله في الدبور ديالو ويقول لهم بلاتي، راه غادي نقصر الطريق ونطول الطريق وندير لكم الراوده. ودابا هذا السيد اللي تيدير هادشي هذا راه عارف شحال هادي، عارف هادشي كامل يطرا، وخلاه بنادم قاتل طاش الناس والروينه وهادي، هو عاجبو الحال، تيصوب سكريبت وتيبدا يتفرج فيه، يعني بحال هذاك اللي تيعري طرماحته في المراية ويبدا يتفرج فيها. هذا والله تيعري طرماحته في المراية ويبدا يتفرج ويبدا يدير الاستمناء عليها، هو هذا. فطول الطريق وقصر الطريق وطول الطريق وقصر الطريق، فدخل الجنة، صافي مزيان، صافي سالت القصة، عاد خونا دخل الجنة. وهنا تتبان لك الوقاحة ديال الأديان في هذه المسألة ديال التوبة. واحد ولد الذين حياته كاملة هو قتال وقطع طرق وهادي، وغادي يجي لاخر حزقه ديال حياته وغادي يقول تبت الى الله توبه نصوحا، وغادي يمشي للجنة ينكح الحور العين. هكا هكا راه فعلا هكا هادشي خدام في الدين، يعني حياته كاملة هو الشر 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 الشر، غادي يوصل لاخر حزقه في الحياة ديالو وغادي يقول امنت صافي، تا الله ربي توب، لا لا تب لا توب عليا، اللهم ان لا هذا لا منكر اللي كنت ندير، وغادي يتوب عليه الله وغادي يدخلو للجنة ينكح مع خوتو. وواحد اللي حياته كاملة وهو في الخير، تيدير الخير وتيعاون الناس وتيضحي بوقته ويقدر يضحي حتى بحياته، الناس اللي تيمشيو مثلا اطباء بلا حدود ويضحي بحياته باش يعاون الناس، هادو شنو غيمشيو لجهنم خالدين فيها. علاش؟ حيت ما امنوش بمحمد. واش تيبان لك شي منطق في هادشي هذا؟ تيبان لك شي منطق، شي ذرات المنطق في هادشي اللي قلت؟ carte blanche، دير اللي بغيتي، carte blanche، دير اللي بغيتي، ولكن اجي في اخر حزقات حياتك وتوب. وهادشي راه ماشي غير في الاسلام، راه كاين حتى في المسيحيه، دير اللي بغيتي وفي الاخر تجي تقول لي I found the Lord، لقيت الطريق ديال، لقيت دق عليا رب المجد وفتحت ليه الباب، لمسني الروح القدس. ربك حياتك كاملة وانت تطحن في البشرية وغادي يلمسك الروح القدس في الاخر وغادي تمشي حتى انت تجلس على مائدة الرب. كي درتي ليها؟ كي درتي ليها؟ كي درتو ليها؟ الخير راه خير والشر راه شر، ما كاينش des cartes blanches. تدير الخير تديروا الوجه الانسانيه، كاين لا تتسنى لا حسنات. ما تتسنى شي ثواب من بعد. وهذا هو الخير الصحيح، هو انك من تدير الخير وتتعاون الناس ما تتنتظرش شي حاجة. بالعكس بعض المرات تدير الخير وتتاكل الدق، تدير الخير وتتاكل الدق، تتسمع الهضرة وتتسمع الاتهامات وتتسمع هذه وانت تدير غير الخير. يعني انت ماشي غير درتي الخير وخلاك بنادم في التقار، non، تدير الخير وتتاكل الدق من الفوق. ورغم ذلك تتقول الخير اهم من انني انا نتساب ولا نتهم ولا نتهاجم، ما تيهمش، لان الخير اللي تيدار في الاخر هو المهم. وهذاك الخير اللي ما تتنتظرش منه شي حاجة، تتنتظر والو، اش تتنتظر؟ حتى شي حاجة، كاين لا جنة ما كاين لا جهنم، ما كاين والو، ما تتنتظر والو، تديرو في سبيل الانسانية فقط. وهذا هو احسن شيء، لان هذاك المؤمن مهما كان الاخلاص ديالو، مهما كان، وحنا راه كنا مؤمنين وتنعرفوا هذا الشيء هذا، مهما كان الاخلاص ديال الانسان في الصدقات وفي انه يعطي وانه يكون كريم وهذه، تيكون ديما عنده واحد الجانب ديال الرياء وديال النفاق، دائما رياء ونفاق وشوية ديال رجاء ديال الثواب، ديال ان راه الجنة ويعوضني الله، وراه واخا نعطي دابا الفلوس ماشي مشكل، واخا نعاون الجماع، واخا نخرج هادي، راه الله غادي يعوضني. وهذا هو الخطاب اصلا ديال الفلوس وديال التبرعات، هذا هو الخطاب دائما، هو انك غادي تتبرع وغادي يعوضك الله. يبني لك من بنى بيتا لله بنى الله به بيتا في الجنة، يعني الله غادي يبني لك بيت في الجنة ويبني لك قصور ويعطيك وهذه، راه يعوضك، راه هذا الشيء ما يضيعش. وراه الخطاب القرآني نفس الشيء، راه انك الا عطيتي في سبيل الله راه يعوضك الله بعشرات. يعني وانا راه قلت لك صديقي، ما قولك في من يتصدق خفيه، راه هذاك اللي يتصدق خفيه، علاش تنهضروا دابا حنايا؟ هذاك اللي يتصدق خفيه مهما كان اخلاصه فهو ينتظر. انت جاوبتي دابا على مسالة الرياء، وهذه راه حتى هي حنا كنا تنتفاداوها، حتى انا راه من كنت مؤمن كنت اتفادى هذا الامر، يعني انني تنصلي في خلوه باش ما يبانش شي واحد بانني نعم الرياء. كيفاش رياء وداير لي علامة استفهام مقلوبة؟ علاش؟ شنو الرياء؟ هو ان الناس يشوفوك انك تبان رياء، فيها مدخل فيها يعني انا شوفوني راني تنصلي النوافل، انا شوفوني شوف شحال تنقرا القران، انا شوفوني شحال تنسبح، انا شوفوني شحال، هذا هو الرياء. فانا كنت نتجنب هذا الامر ملي كنت مؤمن، ولكن حنا تنهضروا حتى على مسالة الرجاء. يعني واخا تكون نتايا كاع عطيتي ديك الصدقة يعني في سر ما شافها حتى شي واحد، ولكن كونك انك مؤمن تيبقى عندك واحد شوية ديال الرجاء في ان الله غادي يعوضك في الجنة، ان الله غادي يجازيك على ديك الصدقة اللي درتي. ما تقولش ليا بانك تتعطي وما تتفكرش في هذا الامر هذا كمؤمن، impossible. ديما تتفكر بان الله غيرضى عليك. شنو هي غيرضى عليك الله؟ هو انا يعطيك الحسنات غيعوضك كيف. اما انت كانسان ما تتامنش بهذا الله هذا وتتعاون في الخفاء، فهذا قمة الانسانية، قمة الانسانية. وانا تنعرف عشرات ديال الناس اللي غير انا تنعرفهم داروا هذا الامر هذا. ربو كافر ملحد تيعاون ويقول لك ما تقولش سميتي، ما بغيتش انا سميتي تعرف، صافي. يعني فينا هي هذا تيتسنى، هذا الملحد هذا تيتسنى الجنة؟ تيتسنى والو. يعني تيعطيها في سبيل الانسانية، تيعطيها تمشي في سبيل الانسانية، ان هذاك الانسان يستافد منها، وانه يعني تتبغي الخير للاخر فقط. ما قولك في الصحابي الذي قال له الرسول هل انت راض عن ربك انت تعرف الغيب؟ حط لي الحديث نشوف، ما عقلتش صديقي على هذه الرواية هذه. خاصكم تحترموا الاديان الاخرى، انتم راه لا دين لا ملة، ما كاينش شي حاجة سميتها خاصكم تحترموا الاديان الاخرى. راه هذا هو المشكل اللي مازال ما بغيتوش تفيقوا منه. راه ما كاين حتى شي حاجة في العالم سميتها خاصك تحترم الاديان. ما عرفتش، ما كاينش شي حاجة سميتها صاحبي خاصك تحترم الاديان، ça existe pas. الاديان هي كمشه ديال الافكار. الافكار ماشي حنا ملزمين اننا نحترموا الافكار ايديولوجيا نحترموها، ما كاينش اصاحبي. انت تتحترم حق الانسان في ان يؤمن. هذا الحق هذا يحترم ويتدافع عليه، ماشي غير تحترم، خاصك تناضل من اجله. لان تجي واحد الدولة وغادي تقول لك شوف ما عندش الانسان يامن باش ما بغى، هنا غادي كلشي غينوض. انا اول واحد غنوض. علاش تمنع الناس انه يؤمن باش بغى؟ علاش؟ كي درتي ليها؟ مين جبتيها؟ الانسان حر انه يؤمن بما شاء ولا ما يؤمنش، حر. ولكن انا لست ملزما بان احترم الاديان. علاش؟ كيفاش احترم الدين ديالي، احترم الاديان؟ الاديان مجرد كمشه الافكار، نقدر نسخر منها، نقدر نضحك عليها، نقدر ننتقدها، نقدر ندير اللي بغيت. علاش خاصني ضروري انني نحترمها؟ منين جبتيها هادي؟ ça existe pas هاد الهضرة هادي. يعني حاولوا تقادوا شوية المعايير ديال المنطق والفهم ديالكم. الاديان، احترام الاديان بحال اللي تتقول لي احترم الراي ديالي، هادشي اللي تتقول لي. انا غير ملزم انني نحترم الراي ديالك، انا نحترم حقك في ابداء رايك. oui نحترم انك انت ندافع على حقك انك تعطي رايك، حرية التعبير ندافع عليها، واخا تكون انت غير تتخور انا ندافع على حقك في التعبير. ولكن الا قلتي لي انت شي حاجة اللي لا تستحق الاحترام ما غنحترمهاش. دابا انت تتقول لي مثلا انا في رايي اننا خصنا ننكحوا الاطفال، وتقول لي احترم رايي. لا سيدي ما احترمش رايك، رايك خرواني. هذا ما تيعنيش بانني غنكمم لك الفم ديالك، انني غنسد لك فمك ونقول لك ما عندكش الحق تهضر. لا، عندك الحق تهضر، ولكن داكشي اللي قلتي خرواني. فهمتيني؟ هادشي اللي خصنا نركزوا عليه. الانسان عنده الحق في التعبير وعنده الحق في الايمان بما شاء، ولكن انا غير ملزم انني نحترم الاشياء اللي تتامن بها او نحترم الاراء ديالك والهضره ديالك. c'est tout. ما غاديش نسبك انت كشخص، ولكن نقدر ننتقد ونقدر نسخر من الافكار اللي تتامن بها نتايا. هذا ما كان، وهذه مسالة عادية وما فيها حتى شي حاجة. لذلك في الدول اللي تتحترم نفسها بنادم تيسخر من الاديان، تيسخر من المسيح، تيسخر من المسيحية، تيسخر من الكنيسة، وعادي ما كاين حتى شي مشكل. ما كاين حتى شي قانون تيقول حكا انت يا اجي خصنا نشدوك في الحبس، انت خصنا نديرو هادي، انت ما عندكش الحق، انت هادي. non. وإلا كان شي قانون بحال هكا راه قانون ظالم. هشام مرتي كارهتك قتلي هذا واللي درتي ولا ضرتي كافر المغربي النهار كامل وانا خاشي الكيت وتنسمع فيه. واخويا راه اهلك اهلك اهلك، فهمتيني؟ اهلك اهلك اهلك. ملي تبقى الدور في الزناقي وفي الدار منتصبه القامة امشي وما تلقى فين تاكل الحلوى، ديك الساعة شد فيا انايا، راه ما نعطيك والو، انا راه هباء منثورا. سير اخويا للاهل ديالك وركز على الزواج ديالك والمراة ديالك، اما انا راه اللور اللور، يعني ما غادي مني والو، لا حق لا باطل. ما قدرتيش تجاوب ياك؟ ها ها ها. شنو قلتي اخويا انتي كفار؟ ما شفتش انا كاع السؤال ديالك فين هو. عاود كتب السؤال. نوستيك دير لينا خريطة فلكيه ديال فلكيه ديالك عافاك، birth chart zodiac sign. ها شنو بان لك في حديث المفاصل؟ تتهضر على داكشي ديال ال joints، وهذاك الشيء من المسائل المغبره القديمة، يعني ان الحديث فيه ديك 360 اللي كانت اصلا يقال بها قديما. يعني الصين كاين مراجع صينية اللي فيها هاد الهضرة هادي، يعني déjà داكشي قديم، يعني ماشي حتى سبق كاين ديال الصلعوم، وفي نفس الوقت غلط. يعني كون غير كان مزيان، كون غير كان سابق، لا كاينين، وكون غير كان صحيح. يعني مسالة ديال 360 joint غير صحيحه، غير صحيحه. شحال ديال ال joints بعدا كاين اللي تيلتحم، كاين على حساب عاوتاني في الصغر ال joints ديالك، المفاصل ديالك ماشي في الكبر، يعني كاين اختلاف، وكاين حتى اختلاف في العدد. لذلك داك المسالة ديال ال joints ماشي بديك الدقة اللي تجي وتقول 360 joint. يعني كاين اللي تيحسبهم 230، كاين اللي تتحسب voilà على حساب. وكاين عاوتاني اللي فيها الاشكال هو. كاين شي مفاصل تقدر تحسبهم مفاصل، وكاين اللي تقدر ما تحسبهمش مفاصل. نعم كاين حتى 260. فاذا ماشي مسالة دقيقه. قلبت في مصادر علمية معروفة 360. ورانا نعطيك شنو هي لوح لينا المصادر العلميه. يلا لوح دابا نمشيو معاك حنايا، نمشيو معاك لاخر حاجه. مصادر علمية هي كتبتي في جوجل 360 joint وخرج لك بعض المواقع، ياك؟ هذه هي المصادر العلمية الموثوقه. انا نكتب 230 joint ونعطيك الليانات ديال جوجل، صافي. غتجيب لي موقع ديال عياده، نجيب لك موقع ديال عياده. غتجيب لي موقع طبيب، نجيب لك موقع ديال طبيب. عادي، joints كما كتبتي غادي يخرج، لان ديك 360 كانت معروفة قديما تيعاودوا فيها، فاكيد غادي تلقى مواقع اكثر تتهضر على 360، بالاضافة للمواقع الاسلامية اللي bien sûr تيترجموا داك الشيء اللي كاين في الحديث وتيقول لك هذا الاعجاز وداك الشيء. هاد الشيء، القضية ديال المفاصل هضرت فيها القليلة، نكون هضرت فيها شي 8 السوايع يعني في المجموع ديال هضرتي عليها، لان ديما تيتعاود هذا الشيء المغبر، بحال مهرجان برزخان، وبحال بحال كانما يصعد في السماء، نفس الشيء. انا نكتب 230 joint ولا 260 joint ونعطيك les liens كاع. اعطيني انت المواقع العلميه، قلتي عندك مواقع علمية، واعطينا المقالات العلمية اللي تتقول 360 joint. يلا تفضل، انا تنتسنى. ها ما بعيدة غير تندوف، ها هي، ها 230 movable joints in the human body medical human body، هما ولاو 230. زيد the human body has 230 joints، ها هما 230 ولاو. دابا حنا تنكتبوا 230 ومن بعد نشوفوا 260 وغنشوفوا 360 وغادي نلقاو كاع هاد النوامر هادي، وفي الاخر داكشي غلط. OK، المهم ها هو جوجل مخرج لينا العجب ديال الروابط. غنشوفوا حنايا دابا 260 joint. كاين السير ديال رقم 369. كيفاش 369؟ ودابا اخويا دكتور شيفاغو، وحنا نمشيو على قد فهمتهم، نمشيو معاهم حنا على قد فهمتهم، يجيب لنا المقالات العلمية ونقراوها معاهم. فين كاين المشكل؟ جيب لي اخويا شي مقاله علمية، مقارنة، مراجعه بالاقران، ونمشيو اخويا ونقادو ونقول لك ها bonjour ديالك ومزيان وصافي، c'est vrai. OK، ماشي مشكل، ماشي صعيب بزاف، عادي. ياك لقيتو مقالات كاتبينها مولاها السعودية ديال بول البعيري، وتقدروا تلقاو ديال 360. انا راه ما تفاجئنيش الا جبتي لي شي حاجة مولاها السعودية ولا الكويت، شي مقاله فيها 360، عادي ممكن تلقاها، غير قلب. Alright، joint human body. ها نديرو حنا دابا ال recherche، نريشيرشيو. OK، نشوفوا شي حاجة علمية. الا خونا ما بغاش يقلب نقلبوا معاه حنا، نشوفوا الا لقينا شي حاجة. نمشيو لهادي مثلا. 369. كيفاش 369؟ ياك قلتو 360 ولا دابا 369؟ نشوف شنو هذا. بنادم مزعزع. Okay, the mind-blowing secret behind the number 3, 6 and 9 is finally revealed. شنو العلاقة مع المفاصل دابا؟ واش كاين شي حاجة د المفاصل؟ There are. ودابا هذا مازال تيدير لك copier. واش تتفهموا شنو تنقول ولا ما تتفهموش؟ مازال تيمشيو لجوجل وتيكتبوا 360 joint human body وتيدير copier coller المكتوب وتيحطوا ليا هنايا. غنعاود معاك، عطيني مقاله علمية مراجعه بالاقران تتقول بان ال human body فيه 360 joint وفيه كاع المعلومات على هاد ال joint هادي. صافي سالينا، كاين حتى شي مشكل، وغادي نشوف واش كاين. اما الرسول قال راه قلنا كاينه مراجع قبل من الرسول، كاين كاين كتب صينية اللي فيها 360 joint. لان 360 واحد الرقم اللي مشهور ديال 360، يعني بحال الرقم 7 وبحال 70، وهذه 360 واحد الرقم اللي مشهور. فان يجي واحد يقول لك المفاصل عددهم 360، نعم ماشي شي حاجة اللي غريبة ان يقولها اي واحد، فكانت مشهورة قديما، وزائد انها غلطه ما صحيحاش، يعني بداكشي اللي تنعرفوه على العلم ما صحيحاش. وراه حتى انا هضرت على هادشي المفاصل تطبت، ولكن ديما خاص يجي شي واحد جايب داك الارشيف المغبر ديال الاعجاز وداكشي، ويجي ويقول لك راه هاك، راه هانا شوف راه اكتشفنا. وابو النعيم هضر لينا على مهرجان برزخان، ويلا هضر لينا على كانما يصعد في السماء، يعني راه باقي بنادم، راه واقيلا في 2100 و2200 و3000 بعد الميلاد، ومازال غتسمع شي واحد تيقول لك كوستو سلم. OK خونا ما بقاش تيبان، ما عرفتش واش مشى يقلب على شي مقاله ولا شي ولا لا، ولا يستعين بصديق ولا شي حاجة ما عرفتش. فها هو مشى جاب copie وحطها. ما واش الاخوان هضرتي مفهومه ولا ما مفهوماش؟ نعاود، راه اي حاجة قلبتي عليها في جوجل غادي تخرج لك، وغادير copier coller وغادي تحطها. راه حتى انا كان بامكاني ندير copier coller ديال 230 joint ونحطها لك في ال texte، راه ممكن. راه كان ممكن ندير 260 joint ويخرجوا لي مواقع وندير لها copier coller ونحطها لك ونقول لك 260، راه ممكن. قلت لك اعطيني مقالات علمية مراجعه بالاقران تتقول بان ال human body فيه 360 joint، باش نشوفوا هذه المقالة ونشوفوا المراجع وعلاش اعتمدوا وكاع المعلومات. واش نتوما بالنسبة لكم هذه الهضرة تتعني انك تمشي جوجل تكتب 360 joint ودير copier coller؟ ما فهمتش انا صديقي، والله ما فهمت. واش جوجل ديك من تيعطيك شي صفحة تتعني بانها راه مقاله علمية؟ جوجل تيخرج لك الملاير ديال المقالات العلمية من تتكتب انت واحد ال search. واش من تكتب 100 خليفة حجاب سكس تيخرج لك المقالات العلمية تدير لها copier coller وتتحطها لنا في ال texte؟ ما فهمتش انا كيفاش الناس، راه جوجل زعما قديمة، راه عرفنا كيفاش ال système ديالها خدام. واو. بالاضافة لان الرسول كون كان باغي يقول لنا شي حاجة يعني علمية، كان يعني اسهل ما يكون كان ممكن يقولها، كان كل شيء داير حداه، كل شيء قريب ليه، يهز راسو غير للسما يقول لنا ها شفتوا هاد الشمس هادي هكذا وكذا وكذا، يعطينا معلومات علمية اللي ما يمكنش يعرفها الواحد في ذاك الوقت. صعيبة. يعطي معلومات على النجوم، شنو هي النجوم، يشرح لنا. الا كان باغي يعطينا معلومات علمية يشرح لنا كيفاش تجي الامراض، معلومات علمية ما كانوش عارفينها الناس، ما كانوش تيعرفوا الجراثيم، ما كانوش تيعرفوا الفيروسات، كان ممكن يشرح لنا داك الشيء بكلمات بسيطة، ماشي يقول لنا النجومه ديكور وغادي تطيح. bah oui je sais je sais، داكشي قديم، داكشي ديال 360 وغلط. كون غير دابا جاب شي حاجة صحيحه نقولوا OK، وراه قديم وغلط. oui نضال قسوم غنحاول معاه، oui هذاك انسان جميل، يعني ممكن نديروا معاه شي حوار. OK الاخوان، انا يعني بلغ السيل الزوبه غادي نتلاح. اراكم قريبا ان شاء بل تحياتي و peace، واللي لقى شي بزوله يمص فيها ويتغطى على الناس باش ما يديروش لي عامرة في خاوية ويلقى راسو مشوه في اسبريس ولا شوف تي في ولا ستمني تي في ولا خورونا تي في. OK الاخوان، تهلاو في راسكم، تحياتي العز. المغربي.